الا ما عرفتش هاد المعلومات هادو في l'importation، عرف راسك بلي راه غير كتخربق ولا ما عارف والو، ولا ماشي عارف والو، راه كلنا ما عارفين والو، ولكن عرف راسك بلي راك غادي تجيبها في راسك. من الاخر، كتمشي مثلا عند شي مورد ولا شي supplier، كتقول له بلا هاد الثمن هادي بشحال، راه غلط. لا، ديما كتسولو هات عطيني مثلا بال Incoterms. كيفاش هاد ال Incoterms؟ مثلا كتقول هاد ال produit هذا عطيني price FOB، ولا مثلا price ex work، ولا مثلا price CIF ولا CFR. ودابا نشرح لكم كل وحده شنو كتعني. مثلا ex work، شنو هي ال ex work؟ هي كتقول بلا انا هاد ال produit هذا ما غادي تكملوا ليا، تخلي لي تما كاين في المصنع وانا نتكلف به. راه اغلبية الناس، انا شخصيا طحت في هذا المشكل هذا، هو صحاب بلا غادي يصيفطوا لي ال port وصدق. المهم علينا، غنكمل لكم. ex work هو l'usine صافي كيوجد لك ال produit، كيحط لك باب المصنع نتاعو وانت هزو ولا تكلف به ولا دبر راسك. انت كتجيب triporteur باش كتصيفطو، المهم دبر راسك، انت كتخلص داكشي كامل. ال FOB، شنو هي ال FOB؟ هي كيوصلوا لك من المصنع نتاعو حتى ال port، حتى ال bateau. هما كيتكلف لك حتى شي حاجة واحدة اخرى، هو كيتكلف بداكشي كامل. ثالث وحده هي CFR. CFR هو كيوصلوا لك من المصنع نتاعو حتى المغرب، ولكن l'assurance انت اللي كتكلف بها. وكاين ال CIF اللي هي كيوصلك حتى تما كاين، ولكن l'assurance هو اللي على حسابه. انا شخصيا باش خدام FOB، هي كيوصلك حتى ال port تاعك تما كاين في الشينوا وانت كتكلف. كيكون عندك شركة الشحن تاعك هي اللي كتكلف لك، كنت كت négocier على الثمن مزيان، كتحاول ت négocier حيت الاخرين غادي يزيد عليك الثمن، فهمتيني؟ عارف هاد les informations هادي راه مهمين بزاف. والله يسير وتحياتي. وكتبت China باش صدق واحد الفيديو اللي كن partager الاغلاط اللي طحت فيهم من ناحية l'importation. والله يسير.